اهلا بيكم اصدقاء في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن اسباب ضيق التنفس للمرأة الحامل وكذلك طريقة العلاج، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء عمل اشتراك بالقناة والاعجاب بالفيديو. اهلا بيكم. تتعرض المرأة الحامل في فترة الحمل الى الكثير من التغيرات الجسمانية والنفسية، كما انها لابد ان تواجه مجموعة من الاضطرابات والمشكلات الصحية المؤقتة والمرافقة لهذه الفترة الحساسة، والتي تنتهي اما بعد الولادة مباشرة او تدريجيا. فالمرأة الحامل غالبا ما تعاني من انحباس سوائل او صداع او غثيان صباحي او تقيؤ، وكذلك دوار الرأس، كما ان وزنها عادة ما يزداد بشكل ملحوظ، وذلك نتيجة وجود جنين في داخل رحمها. وتواجه المرأة الحامل مشكلات متكررة مثل انخفاض سكر الدم او ارتفاعه، اضافة الى صعوبة ضغط الدم خلال شهور الحمل. لذا تحتاج المرأة الحامل دوما الى استشارة مستمرة من قبل اخصائية نسائية وولادة لتراقب صحتها ووضع جنينها منذ بداية الحمل وحتى اخر مرحلة وهي الولادة. وتتضمن الأعراض التي تظهر على المرأة الحامل والتي غالبا ما تبدأ في الأسبوع الثالث ما يلي: أولا الغثيان والتقيؤ، ثانيا الشعور بالإرهاق، ثالثا التبول المتكرر، رابعا النفور من الطعام، خامسا آلام الثدي وانتفاخه. وهناك أعراض أخرى غالبا ما تبدأ في الأسبوعين السادس والسابع، منها ما يأتي: أولا الاضطرابات المزاجية والتي تحدث نتيجة للتغيرات الهرمونية، فضلا عن الضغط النفسي المتعلق بالقلق المصاحب لعدم معرفة ما سيكون عليه الحال بعد الولادة، ثانيا الغثيان الصباحي، ثالثا الدوار، رابعا زيادة حجم الرحم، خامسا التبول المتكرر نتيجة لزيادة ضغط الرحم على المثانة. أما في الأسبوع الثامن فتزداد الأعراض من حيث العدد، حيث تتضمن ما يأتي: أولا مغص في الرحم، ثانيا حرقة المعدة، ثالثا الانتفاخ، رابعا الصداع المستمر، خامسا الإمساك، سادسا الاحتقان الأنفي، سابعا دوالي الساقين، وأخيرا ضيق التنفس. أما عن أسباب ضيق التنفس لدى المرأة الحامل، فبما أن توسع الرحم يزداد في الأشهر الثلاثة الأخيرة، فإن الضغط يزداد على الرئتين كونه يحد من قدرتهما على التوسع مع كل نفس، الأمر الذي يؤدي إلى زيادة شدة ضيق التنفس وتكراره. ولتعويض ذلك تساعد الهرمونات على أخذ أنفاس أكثر وأعلى من حيث الكفاءة، وذلك لضمان حصول الجنين والحامل على ما يكفي من الأكسجين. ولعل ضيق التنفس من أبرز المشكلات التي تواجه الأم الحامل في أول شهر من الحمل وكذلك في آخر شهر منه، وذلك يعد من الأمور الشائعة والطبيعية، ولا تشكل أي خطورة على الأم أو الجنين سوى مضايقة مرحلية للحامل تزول فور الولادة وتصاب بها نتيجة لأحد الأسباب الآتية: أولا كبر حجم الجنين داخل الرحم، فهو يضغط على منطقة الحجاب الحاجز عند الأم فتشعر بضيق وصعوبة في التنفس. ثانيا زيادة نسبة السائل المحيط بالجنين مما يضغط على المنطقة العلوية ويضعف القدرة على التنفس السليم. ثالثا الإصابة باضطرابات نفسية أو التعرض لمشكلات عصبية، والتي غالبا ما ترافق مراحل الحمل الأولى. فهناك العديد من الأمراض النفسية والشائعة بين الحوامل، منها الاكتئاب والقلق وحتى التوتر الذي لا يعد مرضا بحد ذاته، وإنما هو حالة مؤقتة تنجم عن سبب معين وتزول بزواله. رابعا وجود مرض في الجهاز التنفسي لدى المرأة الحامل كالربو أو التهاب القصبة الهوائية. أما عن الحالات التي يشكل فيها ضيق التنفس لدى المرأة الحامل إشارة لوجود مشكلة توجب زيارة الطبيب، فهي تتضمن الآتي: أولا الإصابة بضيق تنفس شديد يزداد مع الوقت، ثانيا زيادة الربو سوءا، ثالثا تسرع الأنفاس، رابعا وجود ألم في الصدر عند التنفس، وأخيرا شحوب الوجه أو السعال المستمر. أما عن طرق التغلب على ضيق التنفس لدى المرأة الحامل، فهناك بعض الطرق التي تساعد المرأة الحامل على تجنب ضيق التنفس، ومنها ما يلي: أولا ممارسة الأعمال اليومية بحركة بطيئة ومتزنة مع التخفيف من النشاط والسرعة في الأداء حتى لا تزداد المشكلة سوءا. ثانيا الجلوس بصورة سليمة ورفع الظهر بشكل مستقيم مع إسناد الكتفين إلى الخلف للسماح للرئة بالتمدد المضاعف للحصول على الكمية الكافية من الأكسجين. ثالثا الاستعانة بوسائد إضافية خلال النوم لرفع منطقة الرأس والرقبة لتحسين عملية التنفس وتخفيف ضغط الرحم على المنطقة العلوية. رابعا ممارسة تمارين التنفس خلال فترة الحمل لما لها من فوائد عديدة، أهمها تخفيف التوتر والضغط النفسي المرافقين لهذه الفترة من الحمل والمساعدة على الاسترخاء، كذلك تحسين عملية التنفس وتجنب الشعور بالضيق. ويمكن تطبيق هذا التمرين بالجلوس على كرسي أو الوقوف بشكل ثابت مع أخذ نفس عميق من الأنف مع نفخ منطقة الرئتين لأقصى مدى ثم إخراج كامل النفس ببطء من الفم، وتكرر هذه الطريقة عدة مرات حتى تشعر المرأة الحامل بالراحة التامة. وأخيرا القيام بممارسة التمارين الرياضية، وينصح بالبدء بذلك مبكرا في أول الحمل، فهو يزيد من كفاءة الجهاز التنفسي والجهاز الدوري. وينصح هنا بممارسة الرياضات الهوائية. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والاعجاب بالفيديو وترك رأيك في التعليقات.